الو، مساء الخير. مساء النور. معك صبرينا من رويبه. صبرينا، مرحبا بك، مرحبا بالناس رويبه اللي نحبهم بزاف. يبارك فيك، يسلمك. Bon, pour vous raconter l'histoire ديالي. D'accord. اللي صرات لي مع l'argent bien sûr. Voilà, une fois j'ai été à la banque مع ma cousine. Bon, c'était en 2009. D'accord. Voilà. Alors, bon, دخلت هي راحت لعند l'agent هذاك. Bon, انا قعدت في la chaise et tout pour l'attendre et tout. Bon, j'ai senti que كاين un truc pas normal. Un sachet هكايا, bon. تحت الكرسي. Oui, exactement. Bon, c'était coincé entre la chaise et le mur. D'accord. Voilà. Après, On est بين وبين. j'ai senti un truc pas normal. باينه، على حساب تخرخيشه تاع ال sachet هذيك، تخرخيشه تاع ال sachet هذيك و Voilà. ومن بعد شفت باللي c'était de l'argent. J'ai vérifié. شحال كانوا؟ نعم. شحال كانوا à peu près هكذاك؟ Bon, c'était un bon paquet. Un je, bon je paquet. sais pas exact. Un bon paquet. ايه. Voilà. Après, قعدت un bon moment، ما نكذبش عليك، هذيك الدقيقة الشيطان حضر. هذيك ماشي الشيطان. الشيطان حضر. Le chiton يحضر le chiton. Exactement. Bon, en 2009, j'étais en chômage, tout, tout. أم كنت درمان. حاطة كاين بزاف حاجات في راسي. Exact، نكذب عليك. بان. Alors قعدت un bon moment هذاك، والله العظيم قاعدة نشوف les caméras de surveillance. Bien sûr، اليوم ما نخرجش بلا هاد le bon paquet، اليوم ça sera le magot. Exactement. Ouais. Bon, parce que là, je vais pas le voler, je l'ai trouvé. Mais n'empêche que في la banque. Exactement. قعدت un bon moment هكذايا نخمم نخمم واش ندير. جات عندي ma cousine، قالت لي: صابرينا، qu'est-ce que t'as؟ قلت لها: راني قاعدة على bon paquet تاع زهري زهري ولا ربحنا مصر وزدنا قلت لها هي لقينا الدراهم. قالت لي sérieux؟ قلت لها، وبعد هي واش قالت لي؟ قالت لي: qu'est-ce que tu comptes faire؟ نروحوا سيدي يايا. قالت لي: qu'est-ce que tu comptes faire؟ قلت لها: je ne sais pas، appelle l'agent s'il te plaît. تما استسلمتي خلاص. ما قدرتش. اه، ما كاش كيفاه. ما قدرتش. قلت لها: appelle l'agent. جا l'agent هكا، قالت له، قال له: واش كاين؟ قلت له يا لما قلت له: كاين l'argent هنايا، كاين دراهم هنا. عباك شنو؟ La panique في la banque. عيطوا directement السيده، parce que كانت مازال ما فراتهاش، كانت حلت un compte euro. عيطوا لهذاك السيد يجيري، كي نقول لك تم عيطوا له. ودراهم كانوا اورو ولا دينار؟ مخلطين. يا لقيت يا حوجينا، طحتي في كوكتيل. Finalement il m'a donné une petite عباك انت فاش طحتي؟ عباك كيفاش طحتي؟ طحتي في كوكتيل السعد هذاك، يقولوا كوكتيل السعد، كوكتيل السعد هذاك، شوية اورو شوية دينار، راك على بالك. ايه، ومن بعد كي جا؟ ايه voilà، من بعد جا هكذايا والرهيب كدا منا، شافني tout ça، عطاني 2000 دينار. مسمار هذا، قولوا لقيت لك 400 مليون تعطيني 200 الف. قلت له: لا لا، ما نديش. قال لي: والله غير تديهم et tout. Voilà bah. ديتيهم؟ هذه، نعم. ديتيهم؟ Non، قلت له ما نديش. انا قال لي: ولا غير tu prends et tout ça، ويعطيك الصحة ويرحم والديك وهذيك. بصح بيناتنا، لو كان ماشي les agents و les caméras، تديهم ولا لا لا؟ لا لا، ما نديهمش. قلت لك الشيطان حضر، mais ما عندي ما ندير بهم parce que ما حيخلصوا يخلصوا. Bon، لازم تجبد لنا détecteur تاع القناين ومن بعد، parce que راه بداو يخرجوا القناين بزاف. ها 021 69 27 27، انا كيف كيف حتى 10 تاع الليل. هي اللي طاح في شكاره دراهم.